السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نشوف واحد الموديل جديد هو لا جيستيون دي برودكسيون اي دابروفيزيونمون. هذا الموديل اللي غنشوفو فيه واحد لي ميثود اللي مهمين بالنسبة لهذا الموديل تاع جيستيون دو برودكسيون اي دابروفيزيونمون، وبالنسبة ديال جيستيون دو ستوك، وبالنسبة لا كونطابيليتي اناليتيك. هاد لي ميثود هو أول حاجة هي لا ميثود كميب. كميب coût moyen unitaire pondéré. هاد كميب وعاد نشوفو من موراه ليفو اي فيفو. بالنسبة للكميب في جوج ميثود. الميثود الأولى هي أبخي شاك أونتخي، والميثود الثانية هي فان بيريود. حنا ندوزو إن شاء الله ديريكتو من التمارين باش نفهمو ديريكتو من الدرس. عندنا واحد ليكزيرسيس هنا. L'entreprise Fandango utilise une matière première pour la fabrication de produits semi-finis dans un atelier. Le mois de mars 2015, les mouvements en stock ont été les suivants. يعني l'entreprise تستعمل les matières premières باش تخرج لنا واحد برودوي فيني سيمي فيني dans un atelier في واحد l'atelier. في مارس 2015 les mouvements en stock ont été les suivants. يعني les mouvements اللي داروا في مارس 2015. أول حاجة لو ان 3. اش عندنا ستوك انيسيال. شحال كان عندنا في ستوك؟ عندنا 1000 كيلوغرام ا 4.45 درهم للكيلو. يعني عندنا ستوك انيسيال 1000 كيلو تيساوي لنا ب 4.45. في لو 5 3 عندنا لو بون دو سورتي، يعني خرجنا واحد 200 كيلو من ستوك. في 9 3 استقبلنا بون دو ريسيبسيون، دخل عندنا ستوك 600 كيلو باش ب 4.50 للكيلو. 12 3 بون سورتي، يعني خرجنا واحد 250 كيلو. في 20 3 عاوتاني خرجنا واحد 150 كيلو. 28 3 بون دو ريسيبسيون، استقبلنا واحد 500 كيلو باش استقبلناها ب 4.60 درهم الكيلو. ونهار 28 عاوتاني عندنا خرجنا واحد بون سورتي ديال واحد 600 كيلو. قالك ايطابليغ لو فيش دو ستوك باغ لا ميثود دو كميب ابري شاك اونتري. هو تيحدد لك هنا ابري شاك اونتري، يعني ندوزو ديريكت نكوريجي باش نشرحو التمرين. اول حاجه اش تنديرو واحد طابلو اللي فيه لا دات ليبيلي اونتري فيه كونتيتي بري يونيتير المونطون، وفيه عاوتاني واحد السورتي كذلك مثال كونتيتي بري يونيتير المونطون، وفيه ستوك هو كذلك مثال كونتيتي بري يونيتير المونطون. دابا نشوف عندنا لي دات. عندنا واحد 3 عندنا ستوك انيسيال. ها هو ستوك انيسيال. شحال عندنا 1000 بري يونيتير شحال 4.45 عطاتنا 4450. هذا لونطري يعني ستوك انيسيال ديالنا. تمشيو ديريكتو ستوك تكتبوه 1000 4.45 4450. اش عندنا في 5 3 بون سورتي 200 كيلو، يعني سورتي غنمشيو ديريكتومون الكولون ديال سورتي في الكونتيتي نكتبو 200 بشحال خرجوها بين بري اللي كاين في ستوك هي 4.45. دونك 200 في 4.45 تعطينا 890. يعني خرجنا 200 نقصوها من لا كونتيتي اللي 1000 كانت عندنا، بقى عندنا في ستوك 800. بشحال البخي اللي بقى اللي تحسبوا به هو 4.45. دونك 800 في 4.45 تعطينا 3560. هنا
كلشي الامور عاديه. كان عندنا 1000 خرجنا منها 200. 1000 شحال كنا محاسبين علينا محسوبه ب 4.45، نقصنا منها 200 بقات 800 بنفس الثمن 4.45. لقاش هنا قالك ابخي شاك اونتري تيولي عندنا اونتري عاد تيتبدل. دابا ندوزو عندنا في لو 9 3 بون دو ريسبسيون. دونك عندنا واحد لا ريسبسيون اونتري شحال خدينا 600 ب 4.50. هاهي اونتري 600 مكتوبه ب 4.50 تعطينا 2700. يعني 600 وشحال عندنا في ستوك؟ عندنا 800 وزدنا عليها دخلنا 600، دونك شحال ولات عندنا 1400. هنا مزيان، ولكن كيفاش نخرجوا هاد 4.47؟ يعني كيفاش نحسبوها؟ اش نديرو؟ نشدو لو مونطون، لو ديرني مونطون ديال ستوك هي 3560، تنزيد عليها لو مونطون اللي باش اللي دخل 2700 ونقسموها على 1400 تعطينا 4.47. هي هاد لا ميثود تتسمى كوبيب ابخي شاك اونتري. لا فالور دو ستوك افون لونتري، افون لونتري يعني ستوك اللي تيكون عندنا قبل ما ندخل البضاعة، بليس لا فالور دو لونتري يعني هادي بليس لا فالور باش القيمة اللي دخلت لينا شحال اللي قبل من لا فالور اونتري و لا فالور اونتري بجوجهم نقسموهم على لا كونتيتي افون لونتري. لا كونتيتي افون يعني ديال ديك ستوك اللي كان عندنا قبل ما يجي عندنا لونتري. لا كونتيتي على لا كونتيتي زائد نزيدو عليها لا كونتيتي اللي دخلات، يعني تنديرو 3560 نزيدو عليها 2700 ونقسموها على 800 زائد 600 هي 4400. دونك في التوتال تعطينا 4.47. هذا هو اللي تغير دابا ستوك القيم لو بري ديالو تغير، تولي عندنا 1400 تنضربوها في 4.47 لقاش هنا اونتري عندنا 6258. عندنا عندنا في 12 3 عندنا بون سورتي ديال 250. دابا دونك خرجنا واحد 250 كان عندنا 1400 واحد الثمن ديال 4.47. دابا نخرجوا واحد 250 بهذا الثمن 4.47 تعطينا 1117.50. دونك 250 نقصوا منها 1400 تعطينا 1150 اللي بقى لينا في ستوك. شحال الثمن اللي بقى لينا في ستوك ب 4.47 اللي تعطينا 5140.50. حتى هنا مزيان. عاوتاني لو 20 3 خرجنا عاوتاني واحد 150 باش نخرجوها ب 4.47 اللي كاين في ستوك. خاص يمشي لنا هاد لي بري يمشي يتغير ملي تيكون عندنا واحد لونطري. دونك كملوا عندنا 150 في 4.47 تعطينا 670.50 يعني 150 ونقصوا منها 1150 اللي بقى لينا 1000 اللي في ستوك بحال لي بري ديال 4.47 اللي تعطينا 4470. هنا مزيان. دابا هنا نهار 28 بون دو ريسبسيون 500 كيلو ا 4.60 يعني استقبلنا واحد 500 كيلو ب 4.60. دونك تعطينا 2300. هنا 500 استقبلنا يعني دخلنا للستوك. شحال كان عندنا في ستوك 1000 اخر واحد 1000 نزيدو لها 500 تعطينا 1500. هنا مزيان، ولكن البري غيتبدل لقاش عندنا ابخي شاك اونتري. يعني غنشدو 4470 ونزيدو عليها 2300 ونقسمو على 1500. 1500 جاتنا من 1000 زائد 500 يعني 4470 نزيدو على 2300 ونقسمو على 1500 تعطينا 4.51. دونك هذا هو البري الجديد اللي تيولي عندنا في ستوك. تنضربوه في 1500 تعطينا 6765. في الاخير عندنا نهار 28 عندنا واحد سورتي ديال 600 خرجنا 600. دونك باش نخرجو 600 نخرجوها باش ب 4.51 اخر وحده اللي عندنا تعطينا 2706. دونك 600 نقصوها من 1500 اللي كاينه في ستوك بقينا 900 بشحال بقى لينا في ستوك؟ بقى لينا ب 4.51. هذه هي لا ميثود ديال كميب او كو موين اونيتي بونديري ابخي شاك اونتري. يعني وقت ما يكون عندنا واحد لونتري تيتبدل لنا البري ديال ستوك، بري اونيتير ديال ستوك. في ستورتي ما تيكون مشكل، ولكن في لونتري تيتبدل. تنديرو هاد لا ميثود تنشدو لا فالور دو ستوك افون لونتري بليس لا فالور دو لونتري القيمه هنا لا فالور على لي كونتيتي دو ستوك افون لونتري بليس كونتيتي دو لونتري. دابا غندوزو واحد التمرين تاني نفس اللي هي الطريقه باش حسبناها.
هما 4.47 و 4.51. دابا ندوزو واحد التمرين الثاني باش نفهمو عاوتاني. عندنا التمرين الثاني dans une cimenterie on a enregistré au cours d'un mois les mouvements relatifs au stock de ciment. دونك في واحد في شهر جوج عندنا واحد ستوك انيسيال ديال 10 لي طون 5000 درهم لا طون. 10 ستوك انيسيال عندنا 10 لي طون، وكل طون تيساوي لنا 5000 درهم في 4 جوج. achat de 8 طون 4950، يعني شرينا واحد 8 لي طون achat يعني اونطري. achat ولا اونطري بحال بحال. شرينا واحد 4950 درهم للطون. 8 جوج سورتي خرجنا واحد 9 لي طون. 12 سورتي خرجنا زدنا خرجنا واحد 2 لي طون. 15 جوج اونطري يعني دخلنا عاوتاني 8 لي طون باش دخلنا هاد المرات ب 5100 درهم لا طون. نهار 20 اونطري دخلنا عاوتاني واحد 10 لي طون باش دخلنا ب 5200 درهم لا طون. نهار 25 خرجنا واحد 17 لي طون، ونهار 28 عاوتاني خرجنا واحد 7 لي طون. كيفاش نحسبو ابخي شاك اونطري؟ نفس القضيه. نرسمو واحد الطابلو ندير فيه لا دات لونطري quantité نقسمو على 3 quantité prix unitaire montant، sortie quantité prix unitaire montant، و stock quantité prix unitaire montant. تنشدو لا دات الاولى، لا دات هي ستوك انيسيال ولا ستوك واحد. عندنا ستوك انيسيال شحال عندنا 10 لي طون باش ب 5000 درهم. هاهي 10 في 5000 درهم عطينا 50000 درهم. حتى هنا مزيان. اش قال حنا تندرسو الكوميب ابخي شاك اونطري. ملي تكون عندنا لاشا ولا واحد اونطري تيتبدل لنا البري. يعني لاشا ديال 8 طون باش شريناها ب 4950. هاي اشا 8 في 4950 تعطينا 39600. يعني لونطري هنا. دونك اونطري كونتيتي 10 اللي شحال كان عندنا في السطوك غنزيدو على 8 اللي دخلنا للسطوك عاوتاني تعطينا 18. دونك باش نحسبو دونك غيتبدل لنا البري يونيتير. عندنا نديرو 50000 زائد 33600 غنقسموها على 18 تعطينا 4977.98. 78 عفوا 4977.78 غنضربوها في 18 تعطينا 89600.04. لقاش عندنا اونطري. نشوفو السورتي عندنا 8 في الويت عندنا 9 طون خرجناهم. هنا باش نخرجو بهاد لو بري يونيتير ب 4977.78 تعطينا 44800.02. 9 خرجناه ناقص 18 عطاتينا 9 باش نفس البري اللي كاين في السطوك هو هذا 4977.78. عاوتاني خرجنا واحد 2 طون نقصوهم من 9 تعطينا 7 باش خرجنا نفس كذلك نفس البري اللي كاين في السطوك هو 4977.78. هنا عندنا في لو 8 في لو 15 عفوا في لو 15 2 عندنا 8 طون اونطري يعني اشا ولا اونطري 8 طون باش خديناها ب 5100 تعطينا 40800 باش عاوتاني دونك ستوك غيتبدل لينا عاوتاني 8 زائد 7 اللي كانت عندنا تعطينا 15 الكونتيتي اللي عندنا في ستوك، ولكن البري باش تولي عندنا ب 34844.46 نزيدو عليها 40800 ونقسموها على 15 تعطينا 5042.96. نضربوها في 15 تعطينا 75644.46. في لو 20 عاوتاني عندنا واحد لونطري ديال 10 لي طون باش دخلناها ب 5200. اونطري 10 طون ب 5200 تعطينا 52000. دونك شحال كان عندنا في الستوك في اخر مره عندنا 15 بالبري ديال 5042.96. دابا يتبدل عاوتاني عندنا اونطري 15 نزيدو على 10 تعطينا 25. دونك باش نحسبوها 75644.46 نزيدو لها 52000 ونقسموها على 25 تعطينا 5105.78. هو لو بري يونيتير الجديد ديال الستوك. غنضربو 25 عطينا 12000 و يعني هنا تعطينا 127619.5. دونك ابخي عاوتاني عندنا واحد السورتي خرجنا واحد 17 من 25 نقصو منها 17 عطينا 8
باش نخرجوه بالثمن ديال 5105.78. دونك هنا 15 25 ناقص 17 تعطينا 8 اللي بقينا في ستوك بالثمن 5105.78 تعطينا 40846.24. عاوتاني خرجنا واحد 7، دونك نقصوها من 8 اللي بقات عندنا في ستوك تعطينا واحد، باش نخرجوا بنفس البري يونيتي اللي كان عندنا هو 5105.78. دونك اون فوا كون عاوتاني عندنا واحد لونطري غادي تبدل لينا لو بري. دونك وقت ما دخل عندنا شي اونطري تكون عندنا واحد تغيير في البري يونيتير ديال الستوك اللي عندنا. ومن تكون عندنا سورتي تاخذ تيكون عندنا عادي سورتي باش بالبري اللي عندنا في الستوك صافي ساهل. ملي يكون عندنا اونطري تنديرو لا ميثود، ملي تكون عندنا سورتي راه سورتي بخي اللي تكون عندنا في الستوك. بالنسبه لهاد البروميير ميثود ديال الكميب ان شاء الله نشوفوه في الدرس القادم ان شاء الله ديال الفيفو و الليفو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.